حلينا projet في تونس نتاع les panneaux photovoltaïques معناها c'était importé من المانيا. وقتها مازال المشروع كي بدا في تونس، ولا ANME مازالت كي بدات معناها تسهل، تعطي التسهيلات والقروضات les panneaux photovoltaïques et tout était très beau. وفما حتى des champs de panneaux photovoltaïques كانوا تتعملوا في بنزرت و des silos تاع blé كانوا معناها باش يخدموا à partir de ça. وبعد جات ثورة. هذا ماهيش داخله في l'étude، الدراسة c'était معناها elle était parfaite و c'était réussi. لكن نجح ال projet. وقتها ناجح. لا لا، ونجح تو من بعد. ونجح من بعد، يعطيك الصحة. برشا agences برشا خدمة. اي، نعرفهم. كيما البرجر. بعد لقيت روحي قبل، معناها بعد شهر من الثورة، الفرنساوي هذايا، زوج فرنسيس هما معناها اللي جاو حبوا يحلوا projet في تونس، مروحين، يا اخي قال لي: مسكينه القطوسه تصب عليها شتاء. قلت له: ايه صحيح، مسكينه القطوسه. قال لي: هز هذايا، انا باش نمشي جمعه ونرجع، هاو 50 اورو في النهار، توكلها هكا وتسكنها هكا وتشربها هكا. قلت له: عليه؟ قال لي: لا، باش نرجع باش نجيب لها. ورجع بعد جمعة، ولازم في الجمعة هذيك القطوسة تاكل كيما هو صنعها في الجمعة قبل ما هو يمشي. ورجع بعد جمعة، جاب صندوق وحضر لها وراقها، اي، وهزها القطوسة لفرنسا وقال لك: انا بعد ثورة ما نجمش توا j'investis هنا خاطر le pays il est instable. سلكتها كان القطوسة في الاخر. القطوسة.